السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد. أنا النهاردة هبقى باش ميكانيكي. ليه باش ميكانيكي؟ علشان النهاردة هعمل صيانة للموتوسيكل بتاعي، والصيانة دي هتتطلب إن أنا أغير زيت، إن أنا أنضف فلتر، وإن أنا أنضف التشين أو الجنزير بتاع الموتوسيكل، ونشيل أي صدى موجود، واخر حاجه ان احنا ننضف البينت او الدهان البويه بتاعت الموتوسيكل. فيوم جميل ان شاء الله، مع العلم ان دي اول مره هبقى بغير زيت فيها. بس الاوبشنز اللي عندي ان انا اوديه جراج يتعمل فيه القصه دي، وده هيكلفني كتير جدا، او ان انا اعمل الحاجات دي بنفسي. فاول حاجه لازم نعملها ان احنا نجيب الزيت اللي هنغير بيه. احنا جينا هولفردز دلوقتي علشان نجيب الانجن اويل اللي احنا عايزينه. نوع الزيت اللي احنا عايزينه اسمه 10W40. فاحنا في الايل بتاع الاويل هنا، وهنبص مع بعض لحد ما نلاقيه ان شاء الله. 10W40 اللي انا لسه اول حاجه اهي. ماشي. وطبعا هنحتاج نجيب فانل كمان عشان نحط الزيت بيها. اوكي. موبل ده بكام؟ ده موبل سوبر 10W40 ده ب8، بس ده 1 لتر، whereas ده 2 لتر، يعني 16، نفس السعر تقريبا. اوكي طيب، هو لو نفس السعر وش هجيب الموبل يعني المحطوط عليها رمز الكينج نمبر 1 يعني وكده. وميكانيكي صحيح، بس ميكانيكي صاحب مزاج، فانا جايب الكابتشينو بتاعي معايا، ويلا بينا ننطلق. بسم الله. اوكي. نسيت اجيب المفتاح بتاع الموتوسيكل، فده معناه ان احنا لازم نطلع تاني عشان نجيب مفتاح الموتوسيكل بسرعه. هي شغلانه بقى. اتفضل قوم، اتفضل اقعد. طيب، واحده واحده كده نمشي مع بعض كده. اول حاجه لما نيجي نغير زيت، انا قريت طبعا المانيوال وبصيت على يوتيوب فيديوز، لازم نتاكد ان هو نيوترال، وبعد كده ندور قبل ما تغير الزيت. لازم او يفضل يعني ان الزيت يبقى سخن، الموتور نفسه يبقى سخن، فده بيخلي الزيت يبقى لزوجته تخف شويه، فينزل بسرعه لما تيجي تفتح الصاموله من تحت يعني. فدي اول حاجه احنا هنعملها، هنسيب الموتوسيكل يسخن شويه، ولحد ما يسخن عايز اوريكم بقى شويه الحاجات اللي احنا هنشتغل عليها. فدي اول حاجه احنا هنشتغل عليها، ان احنا هنفضي الزيت. شايف منظر الجنزير ده بقى؟ شايف المنظر ده؟ ده صعب جدا. طبعا عشان انا بسيبه بره مش في الجراج، فهنا كأن في منظر عنكبوت او بتاع الخيوط بتاع العنكبوت، دي لازم تتعمل برضه. شايفين المنظر المساعد، شايفين الصدى اللي عليه، فكل الحاجات دي لازم تتعمل. ومنظر الموتور نفسه عايز ينضف طبعا، وادي البادي وورك بتاعه او البويه بتاعته كلها عايزه تنضف برضه. فدي كلها حاجات انا هعمل لها بيفور افتر ان شاء الله. تيجوا انتوا هنا احسن عشان تبقوا شايفين الدنيا افضل. البتاع دي الصامولة دي مش هتتحرك، محتاجه لها حاجه تخفها شويه، بس انا ان انا عندي الحل. اتمنى انه يبقى موجود. يس، الحمد لله. WD-40 بس كده، مش عايز استفك، وانا ايديا اوريدي، ده انا لسه بقول يا هادي يعني. طيب نحاول تاني. بسم الله. طيب هما دول مش مفاتيح انجليزي، بس احنا هنشوف اذا كانوا ينفعوا ولا لا. مع كل عقده ليها حلات برضه. ماشي. هي الفكره بس ان دراعه طويل شويه، فاي ثينك ان هو هيديني ليفرج احسن يعني. كل عقده ليها حلال، وباذن الله انا هحل العقده. يلا حبيبي، اوبا
الحمد لله يا رب، الحمد لله. شايفين لون الزيت؟ انتوا مش شايفين. سواد بعد عنك، سواد. لحد ما الزيت يصفي نفسه بقى. هو خلاص تقريبا يعني ننزله كله. انا بس بنضف الصامولة، وبعدين الخطوة الجاية ان شاء الله يعني ان احنا عايزين نفك فلتر الهواء. فلتر الهواء طلع ده مكانه جوه. معلش الكاميرا بتتهز في ايديا. شايفين يا ابني يا ابني يا حبيبي، بص كده. ايوه، شايفين الصامولة اللي جوه دي؟ هي دي بقى فلتر الايه، الهواء. وده احنا عايزين نفكه برضه. بصوا، هو فلتر الهواء ده مفيش امل فيه، لانه هو عايز مفتاح على الاقل 23، وانا ما معيش مفتاح 23. انا اكتر حاجه عندي 22. ماشي كده، احنا قفلنا دي كويس. ليتس جو يا باشا. بسم الله. مش عارف انتوا هتشوفوها ولا لا، بس انا ابتديت اشوف ان الزيت ابتدى يظهر فعلا. تعالوا ندور كده، عشان المفروض ان هو لما يدور يسحب شويه زيت. نشوف. بسم الله. سكسس، الحمد لله. طيب دي اول حاجه خلصت. ندخل على الحاجه الثانيه، والحاجه الثانيه ان احنا ننظف التشين بتاعه الموتوسيكل. ودي العده بتاعه التشين. اول حاجه الفرشه، هناخد البتاع ده ونلف العجله. ما تحاولش تعمل الحركه دي وانت الموتوسيكل داير، حتى لو حطه على لان you never know. متقدرش تعرف ايه اللي ممكن يحصل مره واحده. ايدك لو دخلت والموتوسيكل بيلف خلاص راحت يعني. فربنا يعافينا جميعا يعني. شايفين بقى دي بتبقى ثلاثيه وتاخد التشين كلها بقى كده عشان تاخدها من جوه كمان. بس انا كده خلصت اللفه الاولانيه، بس برضو المنظر مش عاجبني يعني، فعشان كده جبت بقى الحته دي. هي ايه يعني، عامله زي الساند بيبر، بس هي مش ساند بيبر يعني، فاهم؟ حاجه زي الساند بيبر كده بس بلاستيك. فاني وايز انا هغرقها بالكلينر ده وهمشي بيه داير على الجنزير تاني. انتوا متخيلين المنظر عامل ازاي؟ كم صدى بيطلع رهيب. دلوقتي احنا عايزين بقى ننظف المساعد من الصدى اللي موجود عليه، واللي وريته لكم في الفيديو قبل كده. قطاع. وهوريكم بقى سر من اسرار المهنه اللي انا اتعلمتها من كتر الفيديوز والانستراكشنز اللي انا قريتها وشفتها يعني. الحل مش في ان انت تجيب حاجه غاليه ومكلفه، لان الحاجات دي هتلاقيها غاليه قوي. فممكن تجيب حاجه بقى بتاعت الحمام او المطبخ. المهم ان يبقى مكتوب عليها ايه بقى، اللايم سكيل ده، لايم سكيل. خلاص، وانا هوريكم ازاي دلوقتي البتاع اللي انا جايبه ب 3-4 جنيه من السوبر ماركت بتاع حمام او مطبخ هو اللي هيشيل الصدى من على الموتوسيكل. ليتس جو. هنبتدي بحته مش خشنه الاول ونشوف هتجيب النتيجه ولا هنحتاج نجيب حاجه خشنه. احنا بنرش اللايم سكيل ده وهنرش على المساعد نفسه كمان. شكلنا هنحتاج حته خشنه لان الحاجه لازقه فيه. تصدق بقى لا، في حاجه قاسيه من كده. استنى، انا معايا حاجه احلى من كده كمان. معايا فرشه سنين، دي هتبقى خطيره بقى ان شاء الله. وادعك بقى يا باشا. يعني خفيف مش عارف البتاع ده ماله. يمكن انا مرجتوش مثلا. متكسفنيش بقى قصاد الناس. ده انا عامل ان انا جايب الديب من ديله يعني. والله ماشي. طيب احنا كده ايه، هنسيب ده كده ونروح نعمل المساعد التاني. نمسح بقى ونشوف لو محتاجين رشة تانية كمان عليه. شايفين المنظر بقى عامل ازاي؟ انا قلت لكم بياخد وقت بس بيشتغل كأنه مساعد جديد. طبعا لو في حاجة انا مش مبسوط منها هنا هتبقى قصة ان انا المفروض كنت اجيب جوانتي عشان ايديا ما تتعرضش للحاجات دي كلها يعني. بس خير يعني. بس موتورسايكل كلينر اسمه ماك اوف، وقال لك في الاول جربوا على حته صغيره لان هم واضح ان هم مش
متاكدين من المنتج بتاعهم، فقال لك يعني لو اشتغل حلو الحمد لله، ما اشتغلش يبقى معلش بقى. فقال لك ايه، نحط على حته صغيره. فانا الصراحه هحط عليه كله بقى وهو ربنا وفقه. شايفين ده برضه محتاجين نعمله دلوقتي. الصدى ده هشيله دلوقتي برضه، لسه واخد بالي منه دلوقتي. الناحيه التانيه برضه فيها شويه صدى، كانه مساعد جديد اهو، ولا سحر ولا شعوذه. وبكده اخيرا بنعلن ان خلاص الحمد لله تمت اعمال الصيانه. مش ناقص غير حاجه واحده، ان احنا نعمل لوبريكيشن للتشين، ودي هنعملها ان شاء الله، بس دي هتبقى اخر حاجه. فانا عايز اوريكم المنظر النهائي. ليتس جو. ادي ده منظر التشين، ده منظر المساعد. فله. اشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.